الرحلة الأسطورية للملك الذي طاف الأرض. من آلاف السنين ربنا خلق ملك عادل وصالح وعظيم جدا اسمه ذو القرنين. ربنا ميزه بقوة مرعبة وجيش ضخم جدا، وأعطاه من كل شيء سببا، يعني علم وتكنولوجيا وتخطيط ما كانش موجود في الزمن ده. ذو القرنين ما كانش ملك قاعد في قصره، ده قرر ياخد جيشه العظيم ويلف الأرض عشان ينشر العدل ويحمي المستضعفين. بدأ رحلته الطويلة ناحية الغرب مغرب الشمس، وفضل ماشي بجيشه لحد ما وصل لآخر اليابسة في وقته، وشاف الشمس وهي بتغرب في بحر أو نبع مية طينها أسود وداكن جدا. وجدها تغرب في عين حمئة، ولقى هناك قوم كافرين وخيرهم ربنا بين العذاب أو الإحسان. فذو القرنين أقام فيهم العدل وحمى المؤمنين. ما عادش كتير وخد جيشه واتحرك في رحلة تانية أسطورية، بس المرة دي ناحية الشرق مشرق الشمس، وفضل ماشي مسافات مرعبة لحد ما وصل لمكان شروق الشمس الظاهري على قبائل بدائية وفقيرة جدا. ما كانش عندهم بيوت ولا شجر يحميهم من حرارة الشمس الشديدة. ذو القرنين اتعامل معاهم بعدل ورحمة وسابهم في سلام، وبدأ يجهز جيشه لأخطر وأغمض رحلة في حياته، الرحلة اللي هتوصله لبوابة الجحيم البشري. وكان في سؤال بتسأله كتير: مين هو ذو القرنين؟ وإيه اللي شافه في رحلته لمغرب الشمس؟ وهجاوب على السؤال ده بسهولة وببساطة. ذو القرنين ده ملك عادل وصالح، ربنا أعطاه قوة وعلم وجيش عظيم طاف بيه الأرض، وشاف الشمس في مغربها وهي بتغرب ظاهريا في عين مية طينها اسود وداكن عين حمئة. المهم ذو القرنين غير اتجاه جيشه تماما ومشي بين الشرق والغرب لحد ما وصل لنقطة جغرافية غريبة جدا بين السدين، وهناك لقى قبائل عايشة في رعب وخوف وبيتكلموا بلغة غريبة وصعبة جدا وما تكاد تفهمها، لا يكادون يفقهون قولا. القبائل دي أول ما شافت جيش ذو القرنين بقوته وعدله جريوا عليه واستغاثوا بيه من كارثة بشرية بتطلع لهم من ورا الجبلين دول وبتدمر حياتهم. قالوا له: يا ذو القرنين، احنا ورانا قبيلتين متوحشين ومرعبين جدا اسمهم يأجوج ومأجوج. القبائل دي ما تعرفش الرحمة، بينزلوا من ورا الجبل وبياكلوا الأخضر واليابس وبيفسدوا في الأرض وبيقتلوا الناس. وعرضوا عليه عرض مادي ومغري جدا. قالوا له: فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ يعني هنجمع لك فلوس وضرايب ضخمة جدا مننا في مقابل إنك تبني لنا حيطة أو سد يقفل الممر اللي بين الجبلين ويحمينا منهم. يبقى كده ذو القرنين في الرحلة الثالثة وصل لفين؟ وأهل المنطقة دول اللي هم القبائل دول اشتكوا له من مين؟ وصل لمنطقة محصورة بين جبلين ضخمين جدا بين السدين، والقبائل اشتكوا له من يأجوج ومأجوج إن هم متوحشين ومفسدين في الأرض، وطلبوا يبني لهم سد مقابل فلوس. المهم ذو القرنين بص لهم بعزة نفس وشهامة الملوك الصالحين ورفض الفلوس تماما، وقال لهم جملته الشهيرة: ما مكنني فيه ربي خير. يعني الفلوس والقوة اللي ربنا اداها لي أحسن بكتير من فلوسكم دي. أنا مش عايز منكم أي حاجة، بس طلب منهم طلب واحد عشان يقدر ينفذ المهمة: فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. قال لهم: أنا محتاج منكم مجهود بشري، رجالة قوية تشتغل معايا وتجمعوا لي المواد الخام اللي هبني بيها. وبدأت التجهيزات لأعظم وأقوى هندسة دفاعية وسد عسكري عرف التاريخ القديم. السد ده ما كانش يخطر على بال البشر. ذو القرنين عنده كل مقومات القوة والفلوس، بس القبائل لما طلبت مساعدته رفض ياخد فلوسهم. قال لهم: ساعدوني بقوتكم ومجهودكم، النجاح ما بيتبنيش بالفلوس وبس، النجاح محتاج سعي ومجهود وإيد بتشتغل. اوعى تقعد مستني المساعدة تجيلك على الجاهز، حرك إيدك واشتغل في سفينة نجاحك عشان ربنا يفتحها عليك. وعايز انوه المتابعين: المواد الخام اتجمعت وذو القرنين بدأ يبني السد الأسطوري بطريقة مرعبة
صهر حديد ونحاس سايح وقفل الممر تماما. ازاي بناه وايه اللي بيحصل جوه السد ده النهارده؟ استنوا الجزء التاني المثير، هندسة السد الأسطوري ولغز الحفر اليومي. لو وصلت لحد هنا ما تنساش تدعمنا بلايك ومتابعة وتكتب تم في التعليقات عشان يوصلك الجزء التاني بسرعة. تنويه مهم، السلسلة دي بتعتمد بشكل كامل على النص القرآني الكريم والروايات المعتمدة في كتب التفسير الإسلامية، وتم صياغتها بأسلوب سردي لتبسيط العبرة والموعظة. السلام عليكم.